سلام سلام كوراتن فتواتنا شرالي بيتسب دك عبيتواي همين أخم لي لحنا لكم عن سلامية زابير المسكات نسخات من ما سلام كتخونوا إن تمنه نايلو ما عنتي بوتا حيزركم مسئلة له بتعمل دس ليفل قاول لا عكتبا ما قالوا خينو عاد حيو لخل تسبت لي لخل تسب مالتي قاع نزل لكم بتعمل غيرو يلواتكمنا حمش تميت كار يحزركم مسئلة له قاول لا بتعمل يركش حادث هذا مسمدك أسيو قالوا ماي مغرات والتمال حقة ويو جزال سرح اللي من كبعات إلو مالتي حدا سلام سمرك سينا قبلوا ويو بدين بكيرا كريوكم يسافر من دور تايمسل زبدي يسخاتم لا بدين بكيركم رأيوه مخناتو مع عرتاوي بدي تحصل لمسة لايكنا شيرنا جوركم أتو بيتسو إذا هونهم لا سبسكرايبنا لايكنا جوركم بيتسو كنو ناكل جزية بيتسو ناتي تكونوا اندحرت عدديكم خينهم لايكنا جوركم سبسكرايب لجوركم سبسكرايب جور حواتي بثلي يوتيوب عاد غير سلال صرح له على مسألة للني ياو كنت أمكم يوزب حال علن بثلي أهم زي للناس سدت للناس بزوح نجاري لرئينا له بزح نجاري لمهرنا له تلرنا ينجر خعال أو زي نشر نجورن بي أو وشت أنا نجوري مالتيو سلزي بيتسو هونو بيتسو زي هون بيتسو هون ما لايك شر نجوركم زابوتا زي على كتشوت جور لي حواتي بعد جزا خزك شت عينيو بتعمل يركش عقل تسبلت تحت بلوات خليهم أتن قرش للكن وينهم ما قرش للكم حواتي قام زلكم له واقعد قبلن بجيرك كريئكم يا مجمرنا جرجين زبدي رأيوه زاج زانا مسألني زاج الله معزز على حدثيا رأيوه تملكوا تبدت بجيركم مالتو هذا سلام مسمرك أسي يصرحني أو وش تعطوا كايرة إنه قد أم خينو إنه قول له رأيوه لا تمندروا مالتو أبصر حيني ربط عمي داخل من ذا بدي أصرح له هنا دقاس مثلا له رأيوه مالتي زمان دور رأيوه ده سيولي خذ بدي يوم اليوم لينا لك تشوت خذيته هايله أقطع مخين ها عدا قص اللي يسأل بزح سبلا يلدول له أنا على وذي الشرقة رويله كلمة لا صرح متاعي رأيوه تمندر رأيوه ده سيولي أنا زمان دور زي بتعمل ده سيني أنا كواوي تاي مسلكم أو كتبوا ما قالوا خينو عدها عبدا كيدانا مهرت كاوله له بعد إسرات صرقال حازل له يبقى الوقت مالتيو رأيوه زي زمان در رأيوه مالتيو مبصحتيو سرابي زي للصرح لسوا وزوزينيو حدا كوا ولا تهدم هادي من فوق أصرح له يوم هذا بلس وان منامن رأيوه إننا اللي زي حبريتها لهم حواتي التجوزون حد عدلهم وينهم اسكاف شوعات ينيرو جين دردر علوي نانير مجمريا هذا جين دردر يولي من يولي اسكاف شديش تمجرشة مجرشة شديش تكجز سب يدور بيجو دردر حمش تجري كنا رو ميتلو خن قول لنا رو قلت ميتي بصرو يبقى أقوم بارس أي اللي علينا بتعامل كاولي لا حمش تميت كاري حقينا لخلت ميت حمسة كاري لخلت ميت حمسة كارس أو نيوكم هندي هون لو سلسته مالتي سلسته نطري أواتيهن تجز أو يدمو تجزون تحرد حالهم هونهم بتعمل دس اليوز بوتا ونتحقق المنجا بوتا اسكي قلت ميت حمساسي بساعات يخزب كتبه مغلس كسلسته نطري ركب سرب على يركب حاول لا نحن قرشيت رأي حواتي صفحات تمون دورها 140 هو بتركل ولا خاورنا هالليلة كجن أيوم مالتيو عبز حزقين قلت ميت حمسة كارس أي جنة بتعمل يسفح 140 قص كحمش سراب زي لسرحنا أو إني أكون 100 كارقص أو إني أكون سكاف سلسة إلى سرح سلسة جزء مالتي عارف سلام اسمه القصيدة دكشني إلى لسرح 100 كارله 140 كارله عمد لكم له اسكاف حمش سراب زي لسرحنا التجوزون حر أحلهم هنهم نايمة الرشا واجا اسكاف شديش تأيك شت إني مالتيو حبرت لهم هاتي قدر سركك حرق لهم يا دولهم بدن بجيرهم كتداقوا تقولهم تحاتوا تقولهم عاميو تعيز بوتا بتعمي دس لبل كأول لحقاويو ما يمبرهاتي وكل نجار التمال أيو عبدا كدانا مهرت يلكم لهم عاد حقويو عبدا كدانا مهرت تفرط ولا أحواتي معري البيت سهم تأيوهم لا كتداقوا تقولهم زبوتا زي مالتي عاميو تعيو معودي بالزبل متشم حدث بوتا كذا كله سي بتلي عبد السلناسي دحن حدا يوم كاي يشودنا اليوم حدا بيتسمنيو يشود اليوم كتبا يوم منامن يوم سي كافتو ناي حمش ناي شديش تميت شحاد يوم سي لفتنا خلتميت يوم لقوينا ناتو لرخص يوم نور تبوتا حام ايو بتلي او كتما مقلب بزح نجر بروسيسور لو ايو عدال لو علو عدالي ولا علو بزح نجر ينا
ያው ዓድና ለመብዛሕትኡ ስደት ቆልዓ ወዲ ቆልዓ ስለልወፅለ ወላዲ ብጣዕሚ ተጨናኒቆም እኒኦ እናታይ ኩለኩም ደልየ እዛ ቦታ እዚኣ ኣሸኳ እየ ክሸጣ እንያምስ እውነት ኣብ 2 መዓልቲ ክውዳእ እዩ ነይሩ ኣጋጣሚ ኮይነ ግን ደፊሩ ልገዝእ ሰብ ولا قا انت حليقين نشتن بقى قنس مش لكم ب50,000 ب100,000 يبقى اسلو مالتو بشو عتا ينيرو خازغن وريد ግን ሽድሽተ ናይ መጨረሻ ኢሎ ማለት እዩ ለዚ ሓበሬታ ለደለኻ ሓወይ ወይ ሓፍተይ ትድውል እንድሕር ሓሊ ኮይንኺ እዛ ቦታ እዚ አልትገዙ እንድሕር ሓሊ ኮይንኩም ኣፍልተ ሰብለ ቆንጆ ቦታ እዩ ኣፍልተ ሰብ በተለይ ማለት 250 ካሬ ተደሊኻ አሊ ሓምካ ተራውሕሉ ተደሊኻ ደርሁ ተራውሕሉ ተደሊኻ መኖርያኻ ትገብረሉ بتعمل يدس لبل من كذا عاصي خمارتيو من دحر قش هالي كاري وتبوتو دسيبلي زي زبوتو بزاف فوق زياس بالبطا يانيا ريو نا بتعمل يدس لبل بتعمل رأي زبوتا زي ايا نا حدا سلام سمدقسيو مع صقطات مينو ريونا بعد اسرات بالحريتو تصرقالو ايو حميل بل تصرقا يولكم حواتي معري وي بس نايلو ما عنتو فيديو بطعمي يدبرني يضحكيني ابصر حيه وعيده تمادلم شيء دقيس حواتي مري من بطعمي يدخي منني انا ينبها قنلو صرح لني اني بغيرك دقس سويتها تدقسني وا እና ላይክ ናጎር መተውሓተይ ማዓረይ ላይክ ጎርለይ ፕሊስ ላይ ሓገዝ ይሉ ኾነኒ ላይክ ጎርለይ ረይዋዛ ቪድዮ ከብጽኳሲ ብዙሕ ነገር ካብ ዝሕራሰይና መንጎሆ ካብታ ስርሒና መንጎሆ ነማኒ ኮይ ብትኸክል ወያስኪ ሓምባ ጀመርና የናይናም በይ ዩቲዩብ ለትፈልጠው ይኽን ኣትን ዩቲዩብ ትሰርሕ ለኽን ኣሕዋተይ ጽሞና ሓምለ ድሌካ ሓሳባት ከይትስረቕ ሓሳባትካ ከይዝንዘር ቪድዮና ስራሕና ሃለካ ካሲ ወይ ጋጣም ስልክ ተኣቲካ ወይ ድማ ዓረብ ተጸዊዓት ካሲ ብጣዕሚ ይልጋለበጠካ ታይና ንኽነርኩ ታይኸና ዋጋዕ ክነርኩ ታይኸ ሓሳባት ነበረኒ በቃ ወላ ዝ ቪድዮ ልክት ማለቲ ብዙሕ ነገር ከዚ ቪድዮ ዘይሲ ብዙሕ ነገር ጠይቀ ታዩ ሓመይ ለየለም ጸልኹ አንጽር ረቢልካ ምበይ ስልካ ቪድዮ ያግንኹ ይኾነና ብደንብ ጌርካ كل نجار كل دلالك أحد يخوني أبزح الساعات مالتي خذ دللتي بزوج نجار بتهلك كفالته بزحت له جين أنا هم عينت مالت هذا سبسي أمين كسلكي خذ بزحت كوايه بتلي ناي فيسبوك بزحت يوم زدوغلو بزحت مالتهم نا هذا سبسي فيديو ريو بتلي حزب محرم دي أيخوني كل نجار مالته كل نجار እና ሓደ ሰብ ኣሚንካ همزي ዓይነት ገለታት ኢልካ ክትድውል ከለኻስ እሙን ክትኮን ለካ ማለት እዩ ተረዲኹም ዶ ተደላልስ እሙን ክኮን ኣሎ እምበርቲ ቦታታትማ ብዙሕ ነገር ኣሎ እዩ ኣብ ለኸርኸየሲ ቦታያ 140 ካርኒ እና 140 ካር ከታይ ሓምለ ሓዘ ይፈልጥ ኣነሲ እንድሕር ለይጠየኹ ኣምጽያልኩም ወይናሲ ታይ ሓምለ ሓዘ ይፈልጥ ሕዋተይ ብዙሓት ኮይን ንምንታይ ዓዲግራት ንምንታይ ወቕሮ ብዙሓት ይኽን ኣምጽለይ ትላን ግን እቲ ቦታ አንጽርካ ብደንብ ገርካ ክመጽእ ኣሎ ሶኢልካ ይኾነ ሓላፍ መንገዲ ልመጽእ ዝብል እዚ ማለት እዩ ንሕዋተይ ማዕሪ ላይክ እናጎርኩም ዛ ቦታ እዚኣ ከም ትሽወጥ ግወርለይ ብጣዕሚ ሰብኣይ ተጫናኒቆኒዮ ልክሸጦ እዩ ደልዩ ምክንያቱ ንዓሉ ሓሳባት ስለለለዎ ኣብ ውሽጡ ማለት እዩ ሓምቲ ትግራይ ደ ከም ዘለኩም ኣለኹም بتعمل يسل سدت لوصلنا بسدت الأكل تجانيكم بوتا شوط لو يوم زبوتا زي عامل لكم ويدوم لا عامل لو شرقورنا اللي كتشوت شدشت مليون يلالو نايمي تشرش واقع نايلو ما أنتي أبزي أقول لكم يدك عبيت ويا سرناي باي فتحوا موتكم لا لكن ناقوركم أتوي